السلام عليكم شباب. طيرة 2021 بطلة بجناحه عد المتسابق البطل حج صباح ابو علي. حج صباح الغني عن التعريف، والله العظيم فرصة اليوم على هاي الطيرة شباب، اخذوها من عندي الله يشهد. طيرة مدعبلة وبطلة بجناحه وبالرصافة بنادي الزعفرانية، يعني من اقوى الاندية اللي بالرصافة شباب. حج صباح الغني عن التعريف، انسان بطل وخلوق ومخضرم بنفس الوقت، ما شاء الله. طيرة جمال والله العظيم. حج صباح 2021 هاي الطيرة فايزة. طبعا راح نرفق برنتات دزوا لي اياها، راح ارفق لكم اياها ان شاء الله، وانزل بصمة صوت هم بيها. ماخذه ثاني ثالث تاسع رابع 25. ابوها من يا عمام؟ ابوها البيسكتل 350، هذا الطيراني جايب له اياه. هذا البيسكتل على، شوف هنا البيسكتل مركبيه على بتل 92 على الجودرود للدريك فان ديبل، تركيبه كلش قوية. وهنا الامايه تصير هيرمان كوستر، هذني امها وابوها. تفريخ اخونا والصديق العزيز ومشتاق له هواية حيدر شاتشي، يعني بيسكتل بالهيرمان كوستر. هنا ماخذه مركز ثالث بسباق الكرخ والرصاف شباب، طيران 848. وهنا فايزه مركز رابع بسباق النعمانيه. وهنا ماخذه تاسع على دمج الرصافه على عدد الحمام 6089، مسافة 120 كيلو. وبعد الها نتائج والها برنتات راح نرفقها. بطلة بجناحه عد المتسابق والاخ البطل الخلوق حج صباح ابو علي نادي الزعفراني. بسم الله ما شاء الله. بيسكتل هيرمان كوستر. تحياتي، فرصة اليوم شباب، تحياتي.